بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. ما شاء الله ما شاء الله. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. ما شاء الله. كلا سوف تعلمون كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم كلا لو تعلمون علم اليقين ثم لترونها عين اليقين. ما شاء الله ما شاء الله. ثم لتسألن
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر سبحان الله سبحان الله ما شاء الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس
شاء الله. ما شاء الله. الله أكبر. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد ما شاء ما الله. شاء الله. حياك الله. ما شاء الله. اللهم زد فزد. إياك نعبد وإياك نستعين. ما شاء الله. مقام مهاما. ما شاء الله. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. اللهم زد وزد. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله. مقام الماية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين.
شاء الله. ما شاء الله. حياك الله. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين غير المغضوب